وجبتي وجبة سليبرات الخاصة بالاطفال، بس باعوا جماليتهن. السليبر الطبي، القاعدة الطبيه، طبعا الاصلي، بس باعوا الجمال مالته. موديلات تقريبا ست موديلات او سبع موديلات وصلن، بس باعوا الجمال. قطعه صدق تجنن. باع الالوان، بس باع الالوان. هذا اللون الاصفر، باع اللون الاسود، بس باعلي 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 الجمال. قطعه صدق تجنن، والسعر مالتهن بس ب 5000 دينار. باعلي الجمال، باعلي الشغل، باع الترتيب. هذا عوف عوف عوف، تعال شوفني ذين الالوان. بس باعوا لي هاي الموديلات الثانيه. بس باعوا لي قياسات نبلش من 20 لحد 30. بس باعوا لي جمال الالوان. سعر القطعة راح يكون فقط ب 5000 دينار. باع الالوان وباع الموديلات. تعال بالله افتح لي، افتح لي، خلينا نشوفه. باعوا لي جمال هنا، باعوا لي جمال هذا الموديل. باعلي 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 الوان، اربع الوان. سبونج بوب توفر بالوانه الوردي وهذا الوردي الفاتح. وباعوا لي هاي القطعه، شوفوا لي جمال هاي القطعه. بس باعلي باعلي باعلي. بعد يا لون؟ بس باعوا لي هذا اللون الرصاصي وهذا اللون الوردي اللي يسمونه الوردي حتى الفوشي. الأطفال. الوردي باع الفوشي. القياس. بس باعوا لي القياس صدق يجنن، اكثر قياس مرغوب.